حوالي نحن 905، 5 سنين هاي البناية قاعدين فيها مهجرين، ونحن مهجرين مثل ما هن تهجروا نحن تهجرنا كمان. تمام، هجرنا من حلب، تركنا بيوتنا واموالنا كلها بحلب وجينا لهون. هذا مال الله، وهي البيت هذا بيت بيتنا، ونحن نازحين وجينا من حلب، جينا من حلب وتركنا بيوتنا وكلياتنا نازحين مثلنا مثل العالم. ونحن باركين بيوت العالم، باركين بالمخيمات، في ناس هيك وناس هيك، وعندي عقود وعندي اوراق وعندي ثبوتيات وعندي رخصة الهدم وعندي كل شيء. انا بطالب بلجنة القضاء العسكرية تطالب لي حقي، وانا ما عم بحسن اجي على بيتي واعدي على حالتي، ما بحسن. كذا مرة جينا، كذا مرة اجى اخوي مرة ثانية قتلوه وضربوه وقلعونا، وما عاد جينا على الحارة من سنتين ولله، من 3 سنين ما جينا. وتعوا شوفوا بحالكم وشوفوا بحالنا. وصحابين حق، لو ما صحابين حق ما بنحكي الحكي، والله بيعلم. ومن 50 60 سنة هاي الارض النا، مو من الله.